لكل إنجاز حكاية تسرد التفاصيل الغائبة، وللأغاني التراثية محطات ممهورة بالفروسية العشق والحنين. غناها، لحنها، كتب كلماتها عمالقة مبدعون لملموا الدندنات والأهازيج من الأرياف والبوادي والخرابيش. فسكبوا لآلئة إيقاعية خطفت ألباب الملايين، كل واحد منهم سراج يشع بالأمان وتفاصيل الوطن على مدارات الحلم. توفيق النمري من رواد الحركة الفنية في الأردن، استطاع أن ينقش مدونات من الطرب الأصيل لذكائه وخبرته في صياغة اللحن والكلمات، فهو ممن أسهم في جمع الأغاني والألحان المتداولة في الأواسط الشعبية ثم حسنها وجددها بأسلوبه الخاص. حسنك يا زين من الأغاني الفولكلورية الشعبية، تأخذ من الريف الأردني مهدا لجماليتها الصورية، لأنه الحاضن للنقاء الفطري والبصري. أعد لها الفنان توفيق النمري اللحن بما يتناسب مع كلماتها التراثية التي طورها وأضاف عليها، ثم غناها في العديد من المحافل الفنية، وقد أعجب بها الفنان العربي وديع الصافي وغناها، وهو ما يؤكد أصالة الأغنية الأردنية ومكانتها العربية. عقلي طاير وانت سبب.
حسنك يا زين واحدة من الأغاني التي تظل على الدوام حاضرة في وجداننا الجمعي وفي المشهد الثقافي، وهي ذات إيقاع موسيقي راقص بمشاركة جوقة تردد اللازمة الشعرية واللحنية، وقد انحازت إلى البساطة والفطرية فاكتسبت هويتها الخاصة وشعبيتها الكبيرة. وما تزال في ألقها يرددها الكثير من المطربين في العديد من المحافل الفنية، لأنها تتناسب وذوق المستمعين وتعيدنا إلى طقوس الريف الأردني وحكاياته، ولأن العمالقة الكبار من نسجوا خيوطها حريرا ناعما فاعتلوا سلم المجد والإبداع وسكنوا في الذاكرة.